يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم، يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم. ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم. يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم. ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم. لا مو رشيد العذبك واستقبلت كلامك، سجنك فلا جن سجين ما شاهدت غلامك. انت امام الرافضة وتمتلك زعامك، والشيعة تدعى لشوفتك وتريدك بسلامه. يا مسجون الشيعة طلعتك تدعي يا مسجون، يا الكاظم ولك مولا يردون من قد البكي عميانك العيون. يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم. ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم. عابد وراكع سيدي يا سجدتك طويلة، عدوانك تظل خاسرة يا الكاظم ودليله. رغم السجن لا ما تميل مثلك صديق قليله، أربع حمامل النعش فوق الجسور تشيله. يا شيعة إمام الرافضة سماه يا شيعة، يوم الجمعة بأعظم فجيعة يبعنا روحنا ولا ما نبي. المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد الفتلاوي، التوزيع الشبكي سمير الدبي. ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم. خلي اليكرهك يطلع ويشاهد المعالم، باب الحواء السيدي وتوزع المكارم. ليل بصلاة وما نميت وقتك نهار الصايم، الكاظم يتشرفت وترقت السلالم. يا زوار خلي نروح للكاظم يا زوار، احنا نحبك وظلنا احرار من نسممك خل نطلب الثار. يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم. ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم. يا موسى جيناك برجب نتلهف في حضرتك، يا ريتني يقدر سيدي يمسحنا بعدمته. سجانك سالف يضيل ويوصف بسجدتك، ما همك القد وأبد ما بينت حسرته. القيود ايدك تجري دمهن من القيود، على السند يظل سيد شهور وانت بكل عصر ظلت موجود. يا مظلوم عمرك بالسجن خلص يا مظلوم، ما
ما شفت الفرح بس شفت الهموم، نظل زيارتك نشتاق كل يوم يا مظلوم. بقلم الشاعر سيد نجاح الموسوي، من أداء الخادم عباس المحمداوي، الهندسة الصوتية والتوزيع عباس صباح. المنتج المنفذ لهذا العمل أحمد الفتلاوي. التوزيع الشبكي سمير الدبي.